جارديم يهاجم نجوم الهلال لهذا السبب. تفاصيل إصابة سالم الدوسري. الهلال يشعل النار في إيران. جوميز يكمل التألق الآسيوي بثنائية محلية. جيوفينكو يغادر الرياض دون عقوبات على الهلال. السلام عليكم متابعينا. سؤال نشرتنا: ما رأيك بفوز الهلال على الاتفاق؟ لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والآن إلى تفاصيل النشرة. هاجم البرتغالي ليوناردو جارديم المدير الفني لفريق الهلال لاعبيه رغم الفوز على الاتفاق أمس السبت، معربا عن غضبه الشديد بسبب الأهداف التي استقبلها فريقه في الدقائق الأخيرة. وكان الهلال متقدما في النتيجة ب3 أهداف دون رد قبل أن يستقبل هدفين آخر 20 دقيقة لينتهي اللقاء بفوز فريقه بثلاثية لهدفين ضمن منافسات الجولة الخامسة من بطولة دوري كأس الأمير محمد بن سلمان. وقال جارديم في تصريحات عقب المباراة: كانت مباراة جيدة بالنسبة لي حتى دقيقة 70، ولكننا ارتكبنا أخطاء في آخر 20 دقيقة كلفتنا دخول هدفين للاتفاق بشباكنا وصعبت علينا الوقت المتبقي. وتابع: فقدنا التوازن بعد هدف الاتفاق الأول، بعدها استطاعوا الوصول لمرمانا بشكل متكرر، وبكل تأكيد للعامل النفسي دور في ذلك، وقد يكون الإرهاق تسبب سلبا في عدم التركيز لدى لاعبين في الجزء الأخير من المباراة. وتم تصريحاته قائلا: ما حدث آخر 20 دقيقة غير مرضية لي ضد الاتفاق، ولكن الموسم لا يزال طويلا وعلينا الاستفادة من الأخطاء والتركيز طوال المباراة منذ بدايتها وحتى نهايتها. ورفع الهلال رصيده للنقطة 10 في وصافة ترتيب دوري المحترفين خلف الاتحاد بفارق نقطتين، حيث لديه مباراة مؤجلة بسبب مشاركته الأسبوع الماضي في بطولة دوري أبطال آسيا. كشفت تقارير أعلامية عن حجم إصابة سالم الدوسري نجم فريق الهلال بعد خوض مواجهة الاتفاق مساء السبت ضمن منافسات بطولة دوري كأس الأمير محمد بن سلمان للمحترفين. ووفقا لما أورده الإعلامي الرياضي حمد الصويلحي على حسابه الرسمي عبر موقع التواصل الاجتماعي تويتر، فإن الدوسري يعاني من إصابة بكدمة خفيفة في مفصل القدم. وأوضح الصويلحي أن إصابة سالم الدوسري بسيطة ولا تدعو للقلق، حيث من المتوقع يشارك اللاعب مع الهلال في الفترة المقبلة بشكل طبيعي. وتعرض الدوسري للإصابة أثناء مشاركته مع الهلال أمام الاتفاق، وأجبرته على مغادرة الملعب في الدقيقة 74 تاركا مكانه لزميله لوسيانو فيتو. تسبب الفريق الأول لكرة القدم من نادي الهلال في ثورة كبرى بإيران بعد الفوز على استقلال طهران الإيراني. وفاز الهلال بهدفين دون رد على استقلال طهران ضمن منافسات دور 16 من بطولة دوري أبطال آسيا ليحجز بطاقة التأهل إلى ربع النهائي رسميا. وفي الدور ربع النهائي سيضرب الزعيم موعدا ناريا أمام فريق إيراني آخر، وهذه المرة بيرسبوليس وصيف النسخة الماضية. وكشف الإعلامي الرياضي الإيراني داود أكديلي عن ثورة كبرى من جماهير الاستقلال ضد مجلس إدارة النادي بعد الخسارة من الهلال. وأشار أكديلي في تغريدة عبر صفحته بموقع تدوينات القصيرة تويتر إلى أن الجماهير الغاضبة انتقدت سوء عمل إدارة النادي الإيراني. وأعلن الإعلامي الرياضي تقديم أحمد مدادي رئيس مجلس إدارة استقلال طهران استقالته من منصبه بعد الثورة الجماهيرية الغاضبة. نجح الفرنسي بارتيمي جوميز مهاجم فريق الهلال الأول لكرة القدم في تسجيل أول أهدافه خلال الموسم الجاري في دوري كأس الأمير محمد بن سلمان للمحترفين بتسجيله ثنائية في شباك الاتفاق خلال اللقاء الذي كسبه الأزرق بثلاثية لهدفين السبت ضمن الجولة الخامسة على ملعب الأمير فيصل بن فهد. وواجه جوميز فترة صيام تهديفية على المستوى المحلي هذا الموسم، حيث لم يسجل أو يصنع أي هدف في أول 3 مباريات مع الهلال دوريا بعد لعبه 246 دقيقة بواقع 90 ضد الطائي و71 أمام التعاون و85 دقيقة في مباراة الباطن دون أن يتمكن من هز الشباك بأي طريقة.
ورغم عدم تسجيله في بطولة الدوري الجولة الثلاث الأولى، إلا أن المهاجم الفرنسي واصل تألقه مع الهلال في بطولة دوري أبطال آسيا بعد التأهل إلى ربع نهائي المسابقة ليقود فريقه نحو تحقيق الفوز أمام استقلال طهران بثنائية نظيفة بتسجيله أحد هدفي اللقاء. وتؤكد لغة الأرقام أن جوميز سدد 4 كرات فقط على مرمى خصم الهلال في أول 3 مباريات بالدوري، لكنه لم ينجح في ترجمة أي منها إلى هدف رغم فوز الفريق الأزرق في مباراتين وتعادله في الثالثة حتى الآن. ويملك جوميز سجلا تهديفيا جيدا أمام فريق الاتفاق قبل المباراة التي جمعتهما السبت، حيث واجهه من قبل في 7 مباريات بواقع 6 لقاءات في الدوري ومباراة واحدة في الكأس، لينجح في تسجيل 5 أهداف وصناعة هدفين كلها كانت في بطولة دوري المحترفين، مع تحقيق الهلال 7 انتصارات بنسبة فوز وصلت إلى 100%. وحقق المهاجم الفرنسي لقب هداف دوري المحترفين السعودي خلال موسم 2020-2021 بعد تسجيله 24 هدف ومساهمته في تحقيق فريقه البطولة، بينما حصل على المركز الثاني في سباق الهدافين برصيد 27 هدف خلال موسم 2019-2020 خلف المغربي عبد الرزاق حمد الله، إضافة لتسجيله 21 هدف خلال عامه الأول مع الهلال في موسم 2018-2019. أكدت مصادر مطلعة للميدان الرياضي أنه لا صحة لكل الأخبار التي تم تداولها مؤخرا بشأن فرض عقوبات على نادي الهلال من قبل الفيفا بسبب مخالصة الإيطالي سيباستيان جيوفينكو. واستغنى الهلال عن جيوفينكو قبل انتهاء عقده بموسم واحد بعدما رفض اللاعب محاولة تسويقه لأحد الأندية، وتمسك جيوفينكو وموكله بموقفهم باستلام مستحقاته المالية البالغة 6 ملايين يورو دفعة واحدة بحجة أن النادي يملك الإمكانات المالية بعد ضم البرازيلي ماتيوس بيريرا مقابل مبلغ كبير. وغادر جيوفينكو عاصمة الرياض بعد نهاية مباراة الفريق أمام الاستقلال الإيراني في دور السادس عشر من دوري أبطال آسيا، والتي فاز فيها الفريق الأزرق بهدفين مقابل لا شيء وحسم تأهله إلى الدور ربع النهائي. وتأتي مغادرة جيوفينكو المتأخرة بسبب اشتراطه أن يستلم مخالصته المالية البالغة 6 ملايين يورو على دفعة واحدة، رافضا محاولة الإدارة الهلالية التي كانت ترغب في تسديدها على دفعات مجدولة وفق ما كشفته مصادر خاصة للميدان الرياضي. تسبب الفريق الأول لكرة القدم من نادي الهلال في ثورة كبرى بإيران بعد الفوز على استقلال طهران الإيراني، وفاز الهلال بهدفين دون رد على استقلال طهران ضمن منافسات دور السادس عشر من بطولة دوري أبطال آسيا ليحجز بطاقة التأهل إلى ربع النهائي رسميا. وفي الدور ربع النهائي سيضرب الزعيم موعدا ناريا أمام فريق إيراني آخر، وهذه المرة بيرسبوليس وصيف النسخة الماضية. وكشف الإعلامي الرياضي الإيراني داود أكديري عن ثورة كبرى من جماهير الاستقلال ضد مجلس إدارة النادي بعد الخسارة من الهلال. وأشار أكديري في تغريدة عبر صفحته بموقع تدوينات القصيرة تويتر إلى أن الجماهير الغاضبة انتقدت سوء عمل إدارة النادي الإيراني. وأعلن الإعلامي الرياضي تقديم أحمد مدادي رئيس مجلس إدارة استقلال طهران استقالته من منصبه بعد الثورة الجماهيرية الغاضبة.